السلام عليكم ورحمة الله. أصحابي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني بجد والله العظيم وحشتوني. طبعا هنعمل مع بعض النهاردة كفتة داوود باشا، وهقول لكم على البهارات اللي هي أصل كفتة داوود باشا. تمام، معانا نص كيلو لحمة مفروم هنا. هنزل عليهم ببصلاية كبيرة مفرومة، وهنزل برشة فلفل اسود، وهنزل برشة 7 بهارات، وهنزل بقى بالقرفة بقى الجميلة، بمعلقة القرفة الجميلة. كفتة داوود باشا أصلها القرفة. تمام، وهنزل بقى بالملح بتاعي، وهعجن بقى الكفتة بتاعتي، وهنبدأ بقى نشكلها ايه لكور صغيرة. هنعجنها ونرجع بقى ايه لكم عشان نشكلها لكور صغيرة. كده جاهزة معانا اهي. هنبدأ بقى نشكلها بقى كور صغيرة. طبعا يا جماعة كفتة داوود باشا أصلها القرفة، أصلها القرفة. بنكتر فيها القرفة شوية، بس مش بنكتر قوي يعني، بنكترها عن الفلفل الاسود وعن البهارات ال7. هنعملها كور صغيرة. انتوا عاملين ايه يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ طبعا انا بقالي كام يوم ما نزلتش فيديوهات. انا كان عندي فيديوهات متصورة من قبل كده ومنتجتها ونزلتها لان انا كنت تعبانة. وشكرا لحبايبي واصحابي اللي دعولي، بجد ما تحرمش منكم ابدا. معانا هنا قلاية على النار، هنزل بشوية زيت. هدي بقى صدمة للكفتة بتاعتي، هشمعها بحيث عشان لما اجي انزلها في الصلصة بتاعتي ما تفكش مني. هشمعها في الزيت. انا مخليه حجم الكرة صغيرة مش كبيرة. حابة اشكر كل حبايبي وكل اصحابي اللي دعولي، بجد ما تحرمش منكم ابدا. انتوا عيلتي التانية ومملكتي وكل حاجة واصحابي وحبايبي. بجد ربنا ما يحرمني منكم ابدا. كل اللي دعالي بجد لان كنت فعلا تعبانة والحمد لله ان ربنا عداها على خير يا رب. وشكرا لكم حبايب قلبي. طبعا هنا احنا نزلنا بالكفتة بتاعتي. يا دوبك احنا بنشمعها على جنبين كده، تاخد لون وتتشمع بحيث ان هي ما تفكش معايا في الصلصة. صلوا على النبي حبايبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. هنا ببدأ اقلبها اهو. هنا طبعا عندي تمام بقوتي اتشمعت من جميع النواحي. هبدأ بقى ان انا اطلعها، ببدأ اصفيها اهوت واطلعها. وطبعا هسيب الزيت زي ما هو، هستخدمه الزيت ده، هستخدمه هشوح فيه توم. الحاجات الصغيرة اللي في الزيت دي بصل، ومش هشيله، هسيبه لان طبعا البصل بيسكر الاكل. هشيل بقى كل الكفتة بتاعتي وهنزل طبعا بتوم مفروم، هشوحه ياخد لون ذهبي. هنا هنزل بالثوم بتاعي اهو.
فصين توم بس مبشورين. هشوحهم هياخدوا لون دهبي. وهنزل بقى طبعا بمعلقة صلصة كبيرة حلوة كده. هنزل بقى هنا بمعلقة سكر صغيرة. هنزل بقى بكوباية طماطم معصورة. انا عصرة الطماطم من غير مية، 5 حبات طماطم كبار كده عصراهم من غير مية ومصفياهم ونزلت بيهم. بعد كده بمجرد بس ما تقلب كده شوية هنزل بقى بشوية مية يعني بحوالي نص كوباية مية كمان. تمام. يبقى انا عندي 5 حبات طماطم معصورين عصراهم من غير مية ومصفياهم ونزلت عليهم. وبعد كده ما بدأت تقلب نزلت بنص كوباية مية او 3/4 كوباية مية. هنزل بنفس البهارات اللي انا حطيتها في الكفتة، رشة الفلفل الاسود ورشة ال7 بهارات ومعلقة القرفة الصغيرة وطبعا والملح. هظبط الملح بتاعي. مجرد الصلصة بتاعتي ما تقلب هنزل طبعا بالكفتة بتاعتي. هنا اهوتي هنزل بالكفتة واسيبها بقى تقلب مع بعضها واشوف اظبط طبعا الملح بتاعي. وبكده بقى الصلصة بتاع الكفتة بتاعتي جاهزة اهي. شايفين ما شاء الله، شايفين لونها عامل ازاي والصوص بتاعها جميل. معلقة السكر عاطية طعم جميل اوي للصلصة مسكرة. جربوها وهتعجبكم جميلة قوي واكلة خفيفة. وعملت معاه شوية رز بشعرية كده حلوين. وده كان غدانا وجربوها وقولوا لي رأيكم ايه. ويا ريت ما تنسونوش في اللايك، واللي لسه اول مرة يشوفني سبسكرايب. ما تنسوش تفعلوا زر الجرس. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تحطوا اللايك الجميل بتاعكم. وان شاء الله استنوني في فيديو جديد. وهسيبكم بقى مع كفتة داوود باشا. جربوها وقولوا رأيكم ايه.